مجلس، تصور انت باش معناها مجلس باش ينتخبوه 117 واحد، لا يقرروا لا يحاسبوا لا يتكلموا، هو اللي يقول لهم على كل شيء. معناها 117 واحد باش ننتخبوهم باش يصفقوا لسيادته، معقول؟ برافو، معناها vraiment حاجة ياسر débile.